أهلا وسهلا بكم مرة أخرى ومن جديد في فيديو جديد على قناتي جينا دي اي واي للأعمال اليدوية. الأتولي نتاع اليوم غادي يكون شوية مختلف، غادي يكون ان ميلانج بين لو ريسيكلاج و لو كارتوناج. غادي نقدم لكم فيه هاد لاكاج نتاع لا ديكوراسيون، غادي نقدمها بحجمين مختلفين وانتم كيبقى لكم اختيار باش تختاروا الحجم اللي غادي يعجبكم. كنتمنى لكم مشاهدة ممتعة. اذا بالنسبة للأجزاء والقطع والأدوات اللي غادي نستعملوا في هاد الأتولي، غادي نحتاجو قطعة الكرتون اللي القياسات ديالها 60 سنتيمتر على 3.5. في هذا الجزء عندنا 10 سنتيمتر، هنا 10 سنتيمتر وهنا 10 سنتيمتر. وغادي ناخدو لي ميزور نتاع 4 ديال القطع اللي كل القياس ديالها 15 سنتيمتر ونعلموهم بالقلم. بالنسبة لهذه القطعة فيها 24 سنتيمتر على 19 سنتيمتر. بالنسبة لهذه الكارية عندنا 16 سنتيمتر على 16. بالنسبة لهذه 15 على 15. أهم حاجة البوليستر أو الفلين الصناعي. بالنسبه لي انا ما لقيتش، نورمالمون حنا حاجتنا في جوج ديال القطع اللي القياسات ديالهم هنا غادي يكون فيهم 3 سنتيمتر. بالنسبه لي انا ما لقيتش، دونك جي راسومبلي هاد لي 3 بارتي باش يلا يعطيوني هاد ليبيسور هذا نتاع 3 سنتيمتر. ابري غادي نلصقهم بلا كول. دونك حاجتنا في جوج ديال القطع نتاع الفينيل اللي ليبيسور نتاعهم 3 سنتيمتر، سينو 6 من هادو اللي فيهم القياس ديالهم 1 سنتيمتر. بالنسبه للثوب غادي ناخدو نفس القياسات، كتوضعوا القطعه على الثوب وكتقطعوا بحيث كتخليو 1 سنتيمتر هنا في لي بور، وفي الاسفل غادي تخليو 2 سنتيمتر، 1 سنتيمتر في لي بور هنايا. بالنسبه للقطعه الثانيه لا ميم شوز، غادي يكون فيها 62.3 سنتيمتر وفي العرض غادي تكون فيها 7 نتاع لي سنتيمتر. بالنسبه لهذه القطعه الكبيره فيها 24 على 19 سنتيمتر. في لي بور كنخليو 3 سنتيمتر في الجانبين، وفي الاعلى وفي الاسفل كنخليو 2 ديال سنتيمتر. بالنسبه للقطعه الاخرى فيها 15 سنتيمتر كاري، وفي لي بور كنخليو 1.5 سنتيمتر، 1.5 سنتيمتر في جميع الجوانب. القطعه الاخيره فيها 16 سنتيمتر على 16 وفيها في لي بور 1.5 على 1.5. بالنسبه للادوات الاخرين غنحتاجو كما العاده مقص كبير، مقص صغير، قلم، مسدس شمع، لاكول، وغادي نحتاجو هاد لي ستراس هادو، و اوسي غنحتاجو غيبون او شرائط الساتان بالابيض. اذا اول جزء غادي نخدموه هو داك الشريط اللي غادي يكون في الاسفل في القطعه السفلى نتاع البوليستر، غيكون اونتوري بها. خصنا نخدموه هو الاول، نلصقوه كما كتشوفوا كنقطعوا ديك الجوانب باش يجينا الثوب اجوستي. بالنسبه للثوب اللي استعملت هنا استعملت لو سيمي كوير اون بلون. من بعد ما درنا لابياج ديال هذاك الشريط اللي غادي يكون في الاسفل ديال لاكاج اللي غادي يكون اونتوري بديك القطعه نتاع البوليستر اللي في الاسفل، كنلصقوا بها شويه بشويه بارتي بارتي. كنلصقوا لا بارتي الاولى
ومن بعد كنكملو شويه بشويه باش يكون اونتوري. غير فو فيت اتونسيون باش يجيكم اجوستي في ديما، واخا تاخذوا القياسات اكزاكت كيما قلت لكم. بالنسبه للبوليستر غادي يكون فيه 15 sur 15، وبالنسبه لتوك لي 4 بارتي راه فيهم 15. مي الفو توجور اسيي قبل ما توضعوا، قبل ما ديروا اللصق، باش ماشي تجي حتى تدوروا بها الشريط وتلقاو في الاخر ناقص لكم 1 ملم ولا 2 متر. هنا غادي يكون ان ديكالاج اللي غادي يعطينا ان ديفو في لا بيس. اي فو فيت اتونسيون اوسي كون فو ديكوبي فاش تقطعوا داك البوليستر، باسكو كيما شفتوا انا راه فاش قطعته راه ذبحت شويه صبعي. مي سي با غراف، سيتي با كيك شوز دو غراف. بون كيما قلت لكم غادي تكملوا هكا، تلصقوا اون بارتي بارتي حتى تكملوا هذوك الجوانب بربعه. من بعد كندوزو للمرحله التاليه. اذا من بعد ما سالينا لابياج نتاع الجزء السفلي ديال لاكاج، غادي ندوزو للتزيين. بالنسبه لي انا اختاريت هاد لي فلور هادو بالبلو بلون اي لو روج. انتم تقدروا تختاروا لي كولور اللي موالمينكم او لا موالمين المكان اللي غتوضعوا فيه هاد لاكاج هادي. علاش درت لا ديكوراسيون في هاد لا بارتي هادي بالضبط؟ باسكو باغ لا سويت، وواحد الحاجه اللي مهمه جدا وما قلتش لكم في البدايه ديال الفيديو، حاجتنا في هذوك العويدات نتاع الشواء، عواد الشواء اللي غادي نصبغوهم بالبيض، وغادي نخليهم حتى ينشفوا وغادي نخدموا بهم. جو فريمون ديزولي ما حطيتوش باسكو جيتي فريمون بيرتوربي بهذاك البتي انسيدون اللي وقع لي فاش ضربت صبعي. دونك هنا كنقولها لكم، خاصكم هذوك الاعواد ديال الشواء تقطوهم وتصبغوهم بالبيض، باش ابخي غادي تشوفوا كيفاش غادي نمونطيوهم مع لاكاج. دونك لابياج ديال جوج الاجزاء الاخرين اللي باقين، هذيك لا بارتي اللي غادي تكون اون هو ولا بارتي اللي غادي تصلحكم توا، غادي نخليكم مع الطريقه. راه غادي تشوفوها جو كوا راه تو كلير، كلشي باين. غادي تتبعوا غير الطريقه اللي كاينه في الفيديو، وجيمغي بيان تحصلوا على نفس النتيجه اللي تحصلت عليها.
وصلنا للمرحلة ما قبل الأخيرة اللي هي اللي قلت لكم فيها غادي نستعملوا دوك الأعواد الشواء. أنا راه ديجا صبغتهم، مي في الأول كنت صبغتهم بلا بومب، ما خداوليش بزاف الوقت باش ينشفوا، مي باغ لا سويت ما كانتش عندي لا بومب، صبغتهم غير بصباغة هكا زيتية نتاع اون بلون. خداو لي بريسك اون جورني باش ينشفوا. بالنسبة للتركيب نتاعهم، أنا جافي با بروبليم باش نعرف لي ميزور وداكشي. بالنسبة ليكم نتوما إلا كانت أول مرة غادي تاخدوا واحد المسطرة وغادي تقسموا هادوك لي كارون تاع 15 سنتيمتر، غادي تقسموهم بالتساوي باش ما يجيكمش ان ديكالاج ما بين كل بارتي وبارتي. و جو كونساي بالنسبه للتركيب ما تركبوش كاع العواد دقه واحده، دوروا ديك الدوره كامله عاد تبغيو تركبوا الجزء العلوي، لان ميم سي سي لا بوليستر غادي تلقاو دي ديفيكولتي باش تاجستيو الجزء الفوقاني مع التحتاني، غيبقاو العويدات هكاك يخرجوا لكم دو طون زون طون. دونك لا ميور فاصون اللي انا فريمون جربتها هي هذه، هو انكم تركبوا بارتي بارتي، يعني جهه بجهه. وهذه هي المرحله الاخيره اللي كتبقى لينا في لافان، كنديروا التزيين ديال لاكاج ديالنا. كيما قلت لكم في الاول انا ديجا شوازي داك لو تيم تاع لو بلون اي لو روج، اختاري داك الوردات بالبيض والاحمر. بالنسبه لكم نتوما تقدروا تستعملوا كيما قلت لكم سابقا اي لون اللي غادي يناسبكم او اللي متوفر عندكم. دونك كنلصقوا ديك الوريدات هكا في الجنب، كيبقى الاختيار باش تتبعوا الطريقه اللي حطيت انا في الفيديو. فداك بغيتو تبدعوا او لا تغيروا لومبلاسمون تاع لي فلور، تيبقى لكم لو شوا. من بعد كتركبوا هذيك الوريده ديال الغوبون، كتركبوها هي الاولى وعاد كتحطوا عليها لي فلور. ولا ديرنيير بارتي اللي راه ما صورتش لكم هو داك لو با التحت نتاع لاكاج، زدت فيه هذوك لي ستراس اي على فان قطعت داك الشريط نتاع لي ستراس، قطعتهم بارتي بار بارتي يعني وحده بوحده ولصقتهم في هذوك العويدات نتاع الشواء. المهم تيبقى هذاك لومبلاسمون ديالهم اختياريه. وهذا هو الشكل النهائي اللي تحصلنا عليه في الاخير. الاختيار ديال لومبلاسمون ديال لي ستريس ديال لي كولور، ميم هذاك لو سيمي كويرون بلون اللي درت انا، الا ما كنتش متوفر عندكم وكان متوفر عندكم اون بيج
بلون آخر، أولا ما بغيتوش ديروا لا كولور بلونش وبغيتو ديروا كولور وحدة أخرى، كيبقى الاختيار راجع ليكم. المهم أنا الفكرة حاولت باش نوصلها لكم ونبسطها. كنتمنى أن الأتولي نتاع اليوم يكون راقكم ونال استحسانكم. وأنا بالنسبة لي ديجا درت واحد لو بيتي إيساي درته باش كومسا حتى إلا ما عندكمش نتوما دي زيدي كرياتيف نعطيكم دي شوا ديال لي كولور ديال لي ميزور. هنا صايبت لكم واحد لاكاج، هاد لاكاج الكبيره، وقبل منها كنت صايبت هاد لاكاج هادي الصغيره. كما كتشوفوا معايا راه انا اختاريت فيها في لي كولور، اختاريت لو بلون اي لو روز. وبالنسبه لهذيك لاكاج الصغيره راه في لو فون نتاعها راه كنت درت واحد لو بيتي ميغوار، وكنت عواله باش ندير لا ميم شوز في لو دوزيام مي ما تيسرليش. المهم كنتمنى ما نكونش ثقلت عليكم وتكونوا استمتعتوا بمشاهدة الفيديو. كنخليكم في رعاية الله وحفظه، والى فيديو قادم بإذن الله. تحياتي.